ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. باركولي وهنوني وافرحولي وافرحوا معايا. اخيرا يا جماعه جبت زرع، اخيرا جبت زرع. كان نفسي قوي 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 اعمل حاجه خضره كده في البيت، يعني ازرع حاجه، اعمل اي حاجه زي كده تدي منظر. هنغير البلكونه وهنعمل حاجات كتيره قوي وهنظبط الدنيا وهتشوفوا تغييرات حلوه قوي قوي ان شاء الله هتعجبكم. المهم ان انا جبت زرع بعد يعني جربت كل حاجه وباظت معايا. يا اما يموت مني، يا اما الفيران الله يسامحها تاكله، يا اما مش عارفه حاجات زي كده، يبقى مش عارفه اشربه حاجات زي كده. وبعدين بقى هنا خلاص بقى كان اخيرا بقى يا جماعه بس زرع بايدي كده. يا سلام، عارفين الزرع ده؟ انا كايمان والله العظيم، يعني لو عيني بتوجعني وبصيت لحاجه خضره بحس ان عيني راقت. بصوا بقى، اليوم ده كنت صاحيه بدري جدا. قمت بقى سقيت الزرع بتاعي، وطبعا الانسه فريده كانت قاعده معايا مش عارفه ايه اللي مصحيها. بعد كده دخلت، يعني اكلت كده، كان في بسكوت عندي اكلتها عشان اعرف اشرب قهوه لاني فعلا كنت مصدعه. مش عارفه الصداع عايز مننا ايه يا جماعه اليومين دول. طبعا شكرا للتوك توك اللي ماشي، مش عارفه يعني اسجل فيديو اكتر من الساعه 3 الفجر ازاي وليه، اعمل ايه مش عارفه. المهم نزلت السوق، جبت على الساعة 9 كده، كانت فريدة دروخت ونامت. نزلت بقى جبت شوية طلبات وخضار وحاجات، وبعد كده رجعت البيت طبعا سريعا علشان خاطر ولادي بيروحوا الدرس. حطيت البيض على النار وبدأت ان انا اطلع الحاجات. الاول كنت بعمل، وبعد كده دخلت صليت الاول، وبعد كده رجعت كملت معاكم. يعني طلعت الحاجه وبعد كده حطيت البيض على النار، وبعد كده بدات ان انا اكمل معاكم الحاجات. انا بقول لكم كده عشان ما تتوهوش مني. بس هنا كنت جايبه جرجير وكنت جايبه خضره قبلها بيوم وكملت. يعني انتوا فاهمين الفكره؟ انا لما بنزل السوق بجيب مثلا النهارده ب10، بكره ب5، النهارده ب5، على حسب الفلوس اللي معايا، على حسب ما بتبقى معايا ايه بجيب بيه. المهم هنا جبت طماطم. الطماطم دي كانت عامله 20 جنيه تقريبا على ما انا فاكره. والفلفل كان عامل، كنت جايبه فلفل مش فاكره كان بكام، بس اعتقد على ما انا فاكره كان ب10. كان ب10. جبت كيلو ونص ب15. وكان عندي شويه طماطم كده صغيرين باقيين فسبتهم في الاخر، حطيت الجديد تحت والقديم ايه على الوش، يعني علشان اخد القديم اسرع. طبعا هنا دخلت علشان اجهز فطار. جوزي كان في اليوم ده موجود، يعني راجع من الورديه بتاعته، فقلت بقى ايه اعمل فطار. هو ده الفلفل اللي بقول لكم عليه، الكيلو ب10، كيلو ونص ب15. عايزه اقول لكم انه حراق بالنسبه لاي شخص انسان طبيعي زي الفل، مفيهوش اي حاجه، عادي جدا. بالنسبه لي انا، هو في حادثه بره ولا في ايه يا جماعه؟ حرام عليكم. بالنسبه لي انا عايزه اقول لكم ان انا بقالي يومين متمرمطه بسبب ان انا اكلت الفلفل ده. مش حراق زي ما قلت لكم، اي بني ادم طبيعي حرارته عاديه، انما بالنسبه لي انا مت وحيطه 15,000 مره في اليومين. قولون والمعده بصوا بيستجيروا. هنا بقى برضو جبت البن يا جماعه جبته بكام؟ ب20 جنيه بن. ب20 جنيه من المحمصه بتاعت ال البيت. جبت ب20 جنيه. وجبت كيس اللي هو البديل الكافي ميكس. شوفوا قربت املي البرطمان يا ولاد. جبت بديل كافي ميكس. طب انت ليه بتجيبي على طول اللي هو ده نسكافيه جولد؟ انا ليه يعني رايحه جايه بجيب علشان اكمل البرطمان وبعد كده خلاص بقى مش هجيب. يبقى عندي ايه؟ طول ما معايا قرش زياده مثلا بجيب حاجه انا عايزاها ان انا اركنها عندي، ابقى خلاص خلصت من ده، وفي نفس الوقت بند خلصت منه في البيت من غير ما كلفت نفسي. طيب النسكافيه الجولد ب30 جنيه علشان هو غالي، والبن ب20 جنيه. الحبه اللي انتوا شايفينهم مالوا لي البرطمان. هنا كنت عندي سكر كنت بكمل عليه، وكان عندي شاي الحمد لله. جبت بقى الكيس اللي هو بديل النسكافيه ده اروق على نفسي. عايزه اقول لكم ان انا غلطانه جدا جدا، لان طالما المعده والقولون تعبانين ما ينفعش اخد اي حاجه فيها كافيين اصلا، لا قهوه ولا نسكافيه ولا كافي ميكس ولا كل الكلام ده خالص. طبعا الكافي ميكس ده بديل يا جماعه، مش يعني معانا، يعني واخدين بالكم انتوا. هنا جبت نص كيلو عسل. نص كيلو عسل اسود من السرجة كان ب20 جنيه. حلو وتقيل زي الفل، ما يفرقش اي حاجة عن الجاهز. سلكي نفسك، يعني الراجل قال لي كيلو ب40، فكرت ما بيني وبين نفسي وانا واقفة طب هجيب نص بس كفاية ب20، نص بيض عندي شوية حلوين يعني، كفاية اجيب نص ب20، وقلت اجيب باقي طلبات تانية انا عايزاها. فاهمين الفكرة ازاي؟ جبت طبعا ب5 جنيه جرجير، وجبت ب5 جنيه خضرة، وجبت ب10 جنيه طعمية عجينة،
وجبت طبعا الطماطم، الكيلو كان مش فاكره بصراحه 15 و 20، عماله احاول افتكر لكم مش فاكره. المهم ان هو في الرينج ده. طبعا انا هنا بمسح انا غاسله الفلفل وبنشفه يا جماعه، لانه هو اساسا بنشفه يعني بصوا شايفين الزيت، نقطه من دي كفيله تولعني. يعني انا جسمي ما بيتحملش نقطه زيت من دي، كفيله تخليني اتشال واتحط سنه. فانا بخاف من نطره الزيت على ايدي جدا. هنا بقى كنت بحمر الفلفل، اول ما شميت ريحته على النار عرفت انه حراق. فجوزي بقى اقنعني، يا بنتي تلاقي قرن واحد، شايفين فلفل القرن الاحمر ده؟ يا لهوي، عملته ساندوتش دلوقتي، هلطم بسجات دلوقتي على وشي بسببه. المهم يعني ايه، عملت الفلفل. بصوا انا عايزه اقول لكم ان كان فطار عظمه بيسد الجوع. انا بعمل للعيال الفطار ده والله العظيم، عيالي بتخرج الدرس الساعه 1، يفضلوا شبعانين على ما بيجوا الساعة 3:30. انتوا متخيلين؟ جرجير، عيش بلدي، طعمية، طماطم، خيار، فلفل. اقسم بالله يا بنات، الناس اللي ما بتفطرش الفطار ده او بتقولك مثلا ده تقيل، هو تقيل، خلينا متفقين يعني، خلينا متفقين. زيت كتير قوي، ده دمار. الفول بتاع الطعمية يعني ما اقولكوش بيعمل ايه في القولون، بس كان يعني فطار. يلا، ولا عشان انا اللي بحبه ولا ايه؟ بص بقى، طعميه جوه العيش البلدي كده، سلطه وخيار، بس كل الكلام ده هو الفلفل ده، هو حته الفلفل دي اللي انا حطيتها، انا اكلتها يعني ما اقولكوش عملت فيا ايه والله. بس كان ايه، ساندوتش عظمه عظمه عظمه. شايفين الالوان اصلا؟ يعني انتوا اصلا شايفين؟ وبعدين يا ولاد الساندوتش ده عند الراجل دلوقتي بقى ب10 جنيه، مش عارفه فيه ايه يعني. ده ب10 جنيه. طب انا جبت ب10 طعميه، والفلفل كده كده يعني كنت جايبه للبيت، اخدت منه حاجه بسيطه، طماطميتين، خيارتين، خلاص خلص الفطار ب10 على 10. ليه انا اشتري ساندوتش ده ب10 جنيه؟ قولوا لي كده. وبيجوع ما بيشبعش يا ولاد والله. بصوا بقى، اللبن ده بقري، شفتوا الوش عامل ازاي؟ ما شاء الله تبارك الله، بجد هو لبن بقري بس جميل قوي. طب انا ليه ما بجيبش دايما جاموسي؟ يعني لان الجاموس انا بجيبه بس انا بستتقله، لان انا معدتي مش متحمله. بقول لكم اكلت الاكله دي بقالي يومين بعاني يا اولاد والله. فانا معدتي مش بتتحمل، فبحاول على قد ما اقدر ان هو البقري بيبقى اخف شويه. ومع ذلك لما باجي اعمل بيه حاجه، نسكافيه، شاي بلبن، اي حاجه، بخففه بميه عشان ما يبقاش صعب على معدتي، وبشيل الوش، ما بتحملش الحاجات دي. لما بعمل جلاش او كده، زمان كان ممكن اكل يا ولاد الصينيه والله، دلوقتي خلاص اخر قطعه ببقى بصوا بعاني، ولو كلت قطعتين السن الحكم يا ولاد، هو سن التلازينات كده، خلاص عجزنا. بصوا، عماله احوش بقى الوش، حوش الوش عشان نعمل كده السمنه البلدي. بس انا بستنى اخد، يعني انا حاليا ما عنديش سمنه بلدي على فكره، بس بستنى اخد الشتاء علشان السمنه الوش اللبن بقى بيبقى كتير وتقيل، فبيعمل لي حاجه كده محترمه. بصوا هنا، عملت اللي هو البديل اللي انا جايباه، الكوفي ماكس ده حلو قوي، قلت لكم عليه قبل كده. الكيس ب5 جنيه بس، حلو حلو بصراحه يعني. اللي هو ما بحسش بفرق كبير ما بينه وبين كافي ماكس. والناس اللي مش عايزه حاجات زي كده وعايزه بديل حلو، انت ممكن تعمليه في البيت. يعني تحطي كريم شانتيه خام على نسكافيه بلاك وتقلبيه، عايزه تحطي سكر حطي، مش عايزه شبه حالتي ما تحطيش، وتقلبيه في بعض وخلاص، بقى بديل كافي ماكس على فكره، سهله. ده لو انت مش عايزه. عملت بقى الاكله المحببه لقلبي، طبعا الشتاء يا جماعه، احنا دلوقتي يعني الجو بارد شويه، فطبعا الدبان مطلع عيني وعين اهلي والله العظيم، بجد حاجه مقرفه. لازم كل يوم ارش مره واتنين بيرسول علشان الدبان يبعد عني. مهما اقفل الشقه عندي، الازاز مفيش شيش في الشقه اللي انا فيها مفيش شيش، فمهما اشيش واقفل مش زي زمان، فتلاقوا الدبان عندي في الشقه، فدي حاجه صعبه قوي. المهم هنا بقى عملت اللي هي كفته رز، عملتها معاكم قبل كده. اللي هو هنا جربت بقى ان انا اطحن اسمه ايه ده، المكرونه، ولكن بصراحه فشلت فشل ذريع. قلت انقعها شويه في ميه وابقى الست فزلوكه هانم في نفسي، ولكن الحمد لله باظت برضو. حاولت اضربها بشتى الطرق علشان خاطر انعمها على قد ما اقدر. الحبه اللي انتوا شايفينهم دول طلع عيني لغايه ما اتفرموا نوعا ما، وحطيتهم على الرز. الباقي بقى اللي انا قعدته الحمد لله رميته في الزباله. حطيت هنا بهارات على الرز، حطيت كمون وفلفل وشطه
بس شطه اللي هي رشه كده، اللي هي تدلع نفسك، مش ما تبانش في الاكل، تدي طعم لكن ما تبانش، اللي انتوا فاهمينه يعني. ايه تاني؟ طبعا الاكله دي مع الفطار، والله العظيم يا جماعه انا يعني كنت بحتضر والله. بس دي تفاصيل، دي اسمها ايه، تفاصيل. في الوقت ده كانوا عيالي خلاص جم من الدرس واتاخرت في الاكل، فاضطريت ان انا عملت لهم ايه يعني، حبه رز بلبن كده سريعا، وحطيت ليا فنجان قهوه على النار. كل اللي انا عملته ده قدامكم دلوقتي غلط عليا انا، فاهميني؟ فانا ليه بقول لكم كده؟ عشان الناس اللي عندها قولون، الناس اللي عندها التهاب في المعده شبه حالاتي، الناس اللي عندها عامه مشكله في الجهاز الهضمي، يا جماعه ما تعملوش زيي. انا انسانه سيئه، ما تعملوش زيي ده بجد والله العظيم. الناس اللي تعبانه شبه حالاتي تجنبوا الاخطاء اللي انا بعملها دي، بجد حقيقه يعني. هنا حطيت سكر وحطيت لبن وحطيت فانيليا وحطيت، هحط ايه تاني؟ هحط اللي هي الزبده دي، الزبده دي اسمها فيرست، مش عارفه اسمها ايه كده، تشوك، مش عارفه، اللي عارف هيقول لي، مش عارفه انطقها. زبده عامه، زبده حلوه قوي طعمها حلو. حطيت منها اللي هو يا دوبك مكعب زبده تحط عليها، حلو عجبتني، مش وحشه لا. المهم بقى قلبتهم حلو كده مع بعض، وطبعا القهوه بتاعتي كانت على النار. انا بحب ريحه اللبن قوي يا ولاد، يعني انا مغرمه باللبن، ما اعرفش يتقطع من عندي في البيت، ما اقدرش. انا ممكن استغنى عن اللبن استغنى عن الزبادي وما استغناش عن اللبن. بصوا انا بقى صبيت القهوه بتاعتي. اشربوا قهوه في الفخار واعملوا قهوه في الفخار وادعوا لي، يعني اعملوا اللي بقول لكم عليه ده، القهوه بالشكل ده، وادعوا لي. انتوا شايفين اصلا وش القهوه عامل ازاي؟ شكل الفخار يفتح النفس. الفخار صحي جدا جدا يا جماعه، صحي جدا هو والازاز. البلاستيك لا، ابعدوا عن البلاستيكات، حاولوا بقدر المستطاع ان انتوا ما تجيبوش اي حاجه بلاستيك تتحط فيها حاجه سخنه ولا حاجه متلجه. هنا بقى طبعا حطيت القهوه جنبي واشتغلت، نزلت بالجمبري. طب انت عامله قد ايه رز؟ بصراحه بعمل عشوائي، يعني ممكن يكون ده 3 كوبايات رز او اكتر، ممكن على حوالي على نص كيلو جمبري لحم، يعني لحم جمبري نص. ما بعرفش اظبطها بالميزان، بس بعد كده لو حد عايز يعني انا ممكن اظبطها له بالميزان. طب هنا انت كنت بتعملي ايه؟ دي كانت شنبات الجمبري. بصوا كام شنبايه لقيتها في الرز من الجمبري. انا بنضفه، عفوا يا جماعه، تقريبا كده الواحد داخل على برد مش عارفه في ايه. بنضفه وبعد كده بقى ايه، ساعات بتفلت مني كام شنبايه كده من الجمبري وانا بغسله مكان التقشير وكده. هنا بقى حطيت بتاع 4 فصوص توم تقريبا او 5. هرستهم، الهراسة دي حلوة قوي ومنجزة، بس خلينا متفقين ان لا يعلى على دق الهون. بعد كده فرمت، معلش مهنجة عايزة انام. عملت بشرت البصلاية. الكبة عندي يعني عايزة تتصلح، فانا بشرت بقى، بعتمد بقى عندي بديل للكبه في البصل والحاجات دي، المبشره والهراسه بتاعت التوم، هم دول اكتر بديلين عندي حلو جدا جدا مكان الكبه. زمان بقى، زمان ايام وانا صغيره، وماما كانت دايما عندها الهون ده، ودق دق بقى، تمسك البصل وترش عليه معلقه الرز في الهون وتدق التوم، وهكذا الخضره نفس القصه. طب ايه يا جماعه، كنت استغرب ليه بتحط رز. طبعا مش كل دقه فيهم هتحط ملح، على كده هنرميه. فكانت بتحط رز عشان ينيمه وتعرف تدق، ما يفضلش يتنطور منها من الهون. انتوا متخيلين؟ الواحد في ذكريات كده مرت عليه في حياته مش عارف ينساها. تعالوا اتفرجوا على الخيبه اللي بالويبه، الناس كلها ما تعرضش خيبتها الا انا. مسافه ما لفيت وشي ورجعت بقى لقيت اللبن بتاع الرز بلبن فار مني، فاضطريت بقى ان انا اروح اوطي عليه واجيب كرامتي يعني. هنا الخضره طبعا انا ما فيهاش صح ادق المصحف، ما اقدر ادق، انا مجرد ما اطبق ايدي على السكينه بتوجعني. طب والله العظيم ما بهزر، يعني وانا ماسكه السكينه دي مش عارفه في ايه. يعني تحس ان سن ال30 ده هو محتاج يخش التوكيل، ويعني وايه ويطول فيه شويه. ده قطعت هنا الشبت ناعم قوي، ده شبت وكزبره وبقدونس مع بعض يا جماعه. قطعته ناعم على قد ما قدرت، وقلت يلا كده فضل ونعمه من عند ربنا. طب هو لما يتدقق او يتضرب في الكب عامه يطحن بيبقى احسن، ليه بقى؟ بيطلع الميه اللي جواه فبيدي لون خضار افضل في الرز. هي دي الفكره من الدق يا جماعه، بينعم الحاجه ما تبقاش خشنه في الاكل. دي فكره الدق كلها. يعني زمان طبعا ما كانش فيه كبه ولا اي حاجه، بس قسما بالله كان زي ما بيقولوا احلى ايام العمر انك تقعدي
تحت ايد مامتك كده، يا ماما ده ايه وده ايه وده ايه. كان احساس يا جماعة الناس اللي في عمري كده هيعرفوا الحاجات دي. عارفين انتوا فاكرين الكفتة اللي كنا بنسرقها تبقى هي بتحمر الكفتة نية، يعني نية، هي كانت بتدي لون للكفتة عشان يبقى شكلها حلو كده في الصلصة ومش عارف ايه، واحنا بناكل عادي. كانت ماما تعمل الكيك، والله العظيم كانت تعمل الكيك الفانيليا ده. ما هي ماما زمان لما كانت تحب تكرمنا تروح مكافئنا في الشتاء بكيكة وتروح ربنا يديها الصحة وطولة العمر يا رب. ماما دي شقيت علينا قوي يا ولاد والله العظيم. تروح ماما ايه مديانا بقى ايه نتخانق مين ياخد المعلقه. وبعدين كزمان كانت ماما ما بتضربش الكيك بمضرب ولا الكلام الفارغ ده، لا بايديها كده، بايديها تضرب كده، اللي هو بنبقى عايزين نمص صوابعها كده علشان ناكل العجين بتاع الكيك، انتوا متخيلين؟ وكانت بتبقى كل حاجه لها طعم، كل حاجه لها ريحه. للاسف دلوقتي ما بقاش كل الكلام ده. طبعا انا عجنت العجينه عجنه محترمه كانك بتعجني دقيق بالظبط، عشان كل الحاجات اللي حطيناها تتجانس مع بعض وتبقى عجينه واحده. فاهمين الفكره؟ هنا بقى فضيت الرز بلبن وعايزاه يعمل وش مكشكش كده. طبعا لازم بتكتري اللبن اكتر ما انا عامله كده. انا ما حطيتلوش نشا لان ما كانش عندي نشا. طلعوا بالظبط 4 كوبايات، انا حاطه بتاع ربع كوبايه رز مش اكتر من كده. طب ما كترتيش لبن بكفايه، وما بيحطوا على نص كوبايه الرز بيحطوا عليها كيلو لبن. انا حطيت على حسب كميه اللبن اللي عندي ومشي حالك، ما توقفيش نفسك علشان خاطر حاجه. طب عايزه تعملي الوش المكشكش ده غطيه، بعد ما يبرد غطيه. التغطيه دي بتخليه يعمل الايه الوش اللي بيبقى مكشكش. انا ما بيفرقش معايا بصراحه، انا يفرق معايا ان يكون طعمه حلو وعجبنا وعجب ولادي وكده والدنيا تمام، ما عنديش اي مشكله. هنا بقى كنت بدات اعمل، خدوا بالكم بقى من اللي انا بعمله. طبعا اللي بيعمل كفته بيحط ايديه في زيت، تمام. ماما بقى كانت تحط ايديها في الميه تهدي الميه. طب جايز انتوا الضمايطه والبورسعيديين اللي هيعرفوا اللي انا بعمله ده. انما طبعا كفته الرز بتتحمر وتحط في صلصه. لا هنا بقى انا ببل ايدي في الميه وبوطي النار وببططها كده وبحطها في الميه على ما انا اخلص تبطيط، تكون الميه اصلا يا دوبك ايه يعني خلاص دافيه، اتحملها متحملها على ايدي. في عز الشتاء بتفضل ساقعه، اللي هو بسيط قوي لما بتبقى دافيه الخفيف ده. في الحر طبعا بتسخن اسرع. بس كانت ماما بتعمل الطريقه اللي انتوا شايفينها دي. يمكن بيجي عليا اوقات بقى حن لكل حاجه ماما كانت بتعملها، بعد بقى عن كل التكنولوجيا والتقدم اللي ملوش اي 30 لازمه وخلى صحتنا في الارض، وارجع لكل حاجه ماما كانت بتعملها وانا ببططها كده. عايزه اقول لكم ان كان بيبقى يوم تاريخي. الاكله دي بالنسبه لنا يعني انا من المنزله، كل حد من المنزله بيتفرج عليا دلوقتي هيعرف اللي انا بقوله ده. كان بيبقى يوم تاريخي. ايه ده؟ دي كانت عندنا اسمها كوبيبه، اللي هو كوبيبه يا لهوي يا خراشي، نصحى لها من نجوع لها من بالليل. وكانت بتبقى من طعم امي، لها طعم من ايد امي، لها طعم مختلف تماما. فكانت ماما بقى تعمل لنا اللي انتوا شايفينه ده صوابع راس زي كده. طب ليه انا عامله راس صغيره؟ لانها طبعا رز وهيفنش في الميه وهيزيد طبيعي يعني معروفه. فكنت بعمل حساب ان هو كده يعني. ماما طبعا كانت بتعملها كبير عن كده، انا بقى بصغرها عشان يبقى القرص يعني ايه صغير كده وكويس. ممكن تصغري اكتر من كده. طبعا كل ما تصغري بترمي كميه اكبر علشان بس الولاد. بصوا ايدي كده في ازاز البوتاجاز، بصوا على ايدي بتعمل ايه. ما خدتش بالي من التصوير غير وانا بمنتج الفيديو. انا بعمل عروسه يا ولاد زمان ماما كانت بتعمل لنا عرايس انا واخواتي، كانت بتعمل لنا كل واحد عروسه بقى، ونيجي ساعه ما تغرف بصوا العروسه، بصوا راس وايدين ورجلين. عروسه دي ولا مش عروسه؟ عروسه اهو شايفين. او طحنه الخضره بقى ما تبينهاش كده في العجينه. العجينه بتاعتك لو ناجحه هتقب على وش الميه اول ما تغلي. طبعا انا خفت على البوتاجاز اللي انا اصلا غسلاه قبل ما اعمل الاكل اساسا. هنا في خلال ما خلصت العجينه والليله دي كلها كنت انا اصلا شربت الايه القهوه. طبعا لو سبت اللبن هيتحرق من النار، فلازم ان انا امسحه. كفايه اصلا البوتاجاز متنقل على عينه وعايز يعني يتغسل غسله اللي هو يعني غسله عميقه كده بضمير. فلحقته وشلت الايه اللبن عشان ما يتحرقش مني. طب نجاح العجينه دي في انها اول لما تبدا خلاص بتغلي تبدا تلاقي العجين اللي انت حاطاه ده الراس وكل بيقب على وش الايه بيطفو كده على وش الميه. ده معناه ان العجينه هتطلع
ملدنه، مش عارفه هتعرفوا معنى كلمه ملدنه لان انا اصلا مش عارفه معناها ايه. اللي هو بتبقى بتقطم كده وحلو، ماسكه نفسها بس بتقطم في بقك كده، مستويه وماسكه نفسها وتحسها ايه. فاهمين الفكره؟ فلا حلوه. شوفوا عملت معايا. طب انت بتزقي في ايه؟ كان في كام قرص تحت ماسكين تحت، مكان ما انا فضلت احط عليهم عليهم عليهم، وطبعا النار عليهم مباشر من تحت. ايه الخلطه دي؟ عباره عن بصل حمرته خليته اللي هو صياديه عندنا كده، اللي هو يبقى واخد لون بس مش ممرر ما يتحرقش منك. بعد كده نزلت عليه 3-4 مكعبات طماطم. طب انت ليه مقطعهم جامدين؟ انا ممكن احط عصير، بس انا عايزه الحاجات دي ما ناكلهاش، عايزه لون خفيف منها وما ناكلهاش. حطيت بقى كمون، وحطيت فلفل اسمر، وحطيت رشه شطه خفيفه خالص زي ما قلت لكم، ورشه ملح طبعا. طيب انا بعد ما بظبط ده، اظبط الملح بتاع الاكل ازاي؟ اصلا بدوق الميه بتاعتها دي. الميه بتاعتها دي اللي بتقولي ملح العجين نفسه او الكوبيبه نفسها عامل ايه. فبدوقه على حسب كده بظبطها، معنى ظبطتها زي اللحمه والفراخ بالظبط، فبتظبط الاكل وبيطلع ملحه 10/10. بصوا القمر يا ولاد، بص ابقى عملت لها سيشن يا جماعه. طبعا عملت ليه عروسه، امال ايه. بصوا استوي ملدنه بقى زي ما انتم شايفين كده، لما حطيت الشوكه طريه، فاهمين؟ ولكن ماسكه نفسها، يعني مستويه حلو وماسكه نفسها. بس بقى احكوا لي وقولوا لي في الكومنتات ايه الذكريات الحلوه اللي بتربطكم بكفته الرز. ما عليكم حتى من طريقتي لو انتم مش عارفينها او شايفين ان هي مش حلوه ومش عاجباكم. الاكل مدارس واذواق، فكل واحد عنده ذكرى حلوه مع كفته الرز يقول لي عليها في الكومنتات، يكتب لي عليها. خلونا نفكر بعض بالايام الحلوه، تخلي الايام الحلوه دي ما تنقرضش كده وتضيع من ايدينا. الايام دي هي اللي احنا عايشين عليها دلوقتي، الجيل بتاعي هو اللي عايش عليها دلوقتي بصراحه. بصوا بقى العرايس بتاعت ولادي، عايزه اقول لكم ان ولادي كانوا فرحانين بيها نفس الفرحه اللي كنا بنبقى فرحان بيها انا واخواتي. فرحه ولادي دي فكرتني بكل حاجه بتحصل زمان وماما بتعمل الحاجات دي، فحسيت يعني كان نفسي ماما تبقى معايا في الوقت ده، لاني كنت مفتقده وجودها في التوقيت ده بالذات. نزلت رحت بقى عند جوزي، فطبعا طلب لي قهوه وشربت قهوه، فكنت قاعده بقى باكل سوداني وبشرب